مش عايز اسمع ولا كلمة. بس انا عايز اتكلم معك. انت شايف ان ده وقت كلام؟ مش عايز اسمع اي كلمة من اي واحدة فيكم. انت فاهمة؟ ربنا هيعوضك بدل عيل اتنين وتلاتة وهتزهق منهم. تقولي شايفة يا زينب العيال كده مش نافعة وهتشد عليهم. اقولك اوعى تقول الكلام ده، دول هيبقوا احسن عيال في الدنيا كلها. كفاية ان هم عيال مروان. بس في الأهم دلوقتي يا مروان، سيبك من الكلام اللي أمي بتقوله واللي أمك بتقوله كأنهم مش موجودين. اعتبرهم مش موجودين. هقولك إحنا نعتبرهم إن هم بركة البيت اللي نسمع منهم وبس، مش مهم بقى أي حاجة تانية. وعلى فكرة كلام الماما قالته ده قالته عشان خاطر ريتالو اللي اتقال عليها. يعني ما حدش له مصلحة في اللي حصل؟ علشان خاطري، عشان خاطري ما تزودش ولا كلمة تانية زيادة. من الآخر كده البيت ده مش هتبقى له قومة تاني وهيبة والناس ترجع تحترمه غير لو اللي بيحصل ده انتهى، وده مش هيحصل غير لو انت مسكته بإيد من نار وحديد. كلام حلو جوا يا زينب، بس زي السم في العسل. حقك، حقك تقول أكتر من كده كمان، بس اللي أنا بقوله ده هو الصح. طب لو ريتال هي اللي عملتها؟ موتها، ادفنها بالحياة، وقتها هيبقى لك حق. ريتال أختي وحبيبتي وبحبها وبخاف عليها، وعمري ابدا ما صدق انها ممكن تعمل حاجه زي دي. بس لو حصل وثبت ان هي اللي عملت كده اعمل اللي انت عايزه. مش حاسه باللي انا فيه. خرجت لي فريده مش مخليكي حاسه بي ولا بالنار اللي جوايا. انا عمري ما كرهت فريده ولا هي كانت في دماغي من اصله، حتى لو كانت جابت لك مليون عيل يا مروان. أنا عارفة إن مروان قلبه لزينة بنت عمه اللي قلب عشانها الدنيا كلها. مروان ليه أنا وبس، لزينب مرات الكبير اللي هتفضل جنبه وفي كتفه طول العمر واللي هتجيب له العيل اللي يملى عليه حياته. مروان صدقني أنا وإنت بس اللي هنقدر نعدل الميلة، مفيش حد تاني. لا حسن ولا فوزية ولا كريمة ولا حتى جبريل. بس عشان خاطري سيبك بقى من الكلام اللي امي وامك بتقوله. مش هقدر انسى يا زينب. وانا مش عايزاك تنسى، انا عايزاك تفضل ورا اللي حصل ده لحد ما تعرف مين اللي عمل كده. بس عايزك تبقى جبل. ايوه يا مروان، جبل ثابت ضارب في الارض مهما كانت قوه الريح ما تهزوش ابدا. مروان انا بحبك، واللي يزعلك يتعبني ويقلقني خليه ما اعرفش انام. مروان اللي يكسر قلبك بيقطع في قلبي مليون حته. انت اللي يوجعك بيهديني.